دعای ختم قرآن. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم إني قد قرأت ما قزيت من كتابك الذي أنزلته على نبيك الصادق صلى الله عليه وآله، فلك الحمد ربنا. اللهم اجعلني ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمحكمه ومتشابهه، واجعله لي أنسا في قبري وأنسى في حشري، واجعلني ممن ترقيه بكل آية فرأها درجة في أعلى عليين. آمين رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.